كتوقع المشاكل لأن كل شيء بغى الوقت ديال السنة. هذا الوقت السنة إلا ولات فيه الموت كيولي بدعة، كيبقى شيء سنة وخطير فعلا. لأنه من التحت أنا قلت لكم فيها التحت وفيها الفوق. التحت كيتخنقوا الناس لأنه مغطية بقنطرة غادي لافر، هذوك فرافر ما كيبقاو ياكلوا والو، هذو الملايين هذو ديال بنادم كيتخنقوا الناس. من الفوق واحد الوضعية أخطر من التحت. لأن شنو الفوق؟ الفوق عبارة عن قنطرة، وديك القنطرة فيها واحد السور صغير بالزحام الله يستر بنادم كيتهز ويطيح من السور ليه عادات كيوقع لهم هذا المشكل هذا. ولذلك بنادم يخرج من اللي تجيو من مزدلفة صباح 10، حنا جايين من مزدلفة صباح 10، ندخلوا الميناء غير نشوف الحالة ديال الجمرات في هذاك الزحام الكبير، نمشي للخيمة ديالي ارتاح. يحطوك في الخيمة ديالك فيها الظل، فيها الكليماتيزور، مكيف الهواء، وارتاح مع راسك الضحى كله النهار كله حتى تصلي الظهر. ممكن دير واحد الحل وهو ان واحد يبدا يمشي يطل مرة ما يوصلش، غير يشوف من البعد شافها خفافت يعيط على الجماعة، ما خفافتش يبقاو تما في الخيمة حتى تصلي الظهر. صلي الظهر وسير ليها بإذن الله غتلقاها خفيفة جدا. عندك العشية من بعد العصر أيضا، عندك الليل أيضا، يعني اللي عنده شي عذر عنده حتى الليل أيضا. الليل بالقطع لن تجد فيها أحدا البتة. ولذلك واحد العادات ديال الناس كيجيبوا عيالاتهم حتى العشية، ما خصو شيء يتزاحم مع شي حد ولا يدفعوا شي حد ولا يدفعوا شي حد، حتى العشية برد الحال هذا هو جاي وكيرجمها ومشروع. وهذا تقريبا يكاد يكون اتفاق العلماء قديما وحديثا، حيث يكون الزحام وحيث تكون الضرورة. وشرع الله واسع، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. إذن ملي كترمي هذه الجمرة سواء رميتها الصباح أو في الظهر أو من بعد الظهر أو من بعد العصر أو حتى الليل، هذاك النهار نفرضوا راك رميتها يعني قبل غروب الشمس، هذاك النهار عندك أعمال بعد ذلك كتنوي بلا راك كتذبح الهدي ديالك، لأنك أنت متمتع راه عليك الهدي، راك مخلصوا، راه غير كتجي لمكة راه يعني دوك المسؤولين كيجمعوا الفلوس ولا كتمشي لراسك، تمشي للبنك راه كاينه كل الدنيا تما بناك، كتخلص الهدي كيعطيك واحد التيكيت واحد الورقه يعني احتفظ بها ضيعها ماشي مشكل. المهم انت عندك مع الله انك راك خلصت الهدي ديالك. هما فعلا كيلتزموا كيذبحوه، وبالتاكيد فعلا المملكه العربيه السعوديه كتذبحوا وذاك اللحم كتعلبوا وتصيفطوا للدول اللي فيها المجاعات وفيها الكوارث. وهذه هي الغايه ديال هذاك الشيء، انه فعلا خصو ينتفعوا به الفقراء والمساكين ويحصل فعلا. والنيابه صحيحه جائزه في مثل هذه الامور. من بعد ما كدير النيه راك ذبحت كتمشي تحسن راسك. الرجل من الأحسن يكرر في راسه هذه المرة الحلق. النبي صلى الله عليه وسلم قال طوبى للحالقين، قيل والمقصرين يا رسول الله؟ قال لهم طوبى للحالقين. قيل والمقصرين يا رسول الله؟ قال طوبى للحالقين 3 مرات. عاد قال لهم في الرابعة والمقصرين. يعني مزيان بنادم يكرر ماشي غير ينقص من شعره. هذا إلا عنده شي إنسان شي ظروف ولا شي حاجة راه حتى التقصير جائز، يعني محلقين أو مقصرين كل ذلك صالح. المرأة أيضا هنايا ما كتحلق ما كتقطع شعرها، إنما عاود قيد أنمولة، كتقطع واحد طريف صغير من الشعر ديالها كما تكلمنا عليه مرة أخرى في العمرة. فبالنسبة للحاج الرجل كيقلع عاود دوك الفاط، أي لباس الإحرام ينزعه ويلبس اللباس ديالو العادي. هذا كيسميه التحلل الأصغر. يعني الآن صار في حل من كل شيء، يمكن له يدير الريحة، يمكن له يعني يدير كل شيء ما عدا الجماع، فلا يزال محرما حتى يطوف طواف الإفاضة. قبل طواف الإفاضة لا يجوز الجماع، ولكن يكون تحلل الأصغر. طواف الإفاضة يمكن له يديروا ذاك النهار ديال 10 وهو السنة، لكن إذا كان عنده شي ظرف معين لقى راسو عيا أو فيه سخانة لا قدر الله أو شيء من هذا القبيل، أو أنه لقى الزحام شديد ذاك النهار في البيت وما قدرش يطوف، يمكن له يأخروا، لا بأس بذلك. يأخروا يومين 3 أيام 4 أيام 5 أيام، يعني ما حدوا في شهر ذي الحجة، وهو عنده الحق يعني يأخر الطواف ديال الإفاضة. وكذلك المرأة إلا لقات راسها حاضت مثلا طبعا ما غاديش دير طواف الإفاضة، وغادي تسنى حتى طهر، أو يعني حتى عندها شي عذر من هذا الأعذار، لقات الزحام بزاف أو يعني فيها تعب أو كذا من هذا القبيل. فإذا نهار 10 إذا بغى يدير الإنسان طواف الإفاضة أقول وهو حسن، هذه راه هي السنة فعلا. فيمكن لهم إذا رجم بكري يعني قبل الظهر أو من بعد الظهر يمشي يروح لمكة ويدير طواف الإفاضة
طواف الإفاضة بحال داك الشيء اللي بينا في العمرة، ما كاين حتى فرق، إنما فيه حاجة واحدة، ما فيه شيء الاضطباع، ما يعري شيء يكتفو عارف، وما يديك الجرية، لا يرمون في الأشواط الثلاثة، وإنما يسعى، يعني كيمشي 7 المرات، ومن بعد ما كيسعى 7 المرات كيصلي مور مقام إبراهيم، ويسلم على الحجر الأسود كالعادة، ويشرب زمزم، ويمشي يدير السعي بين الصفا والمروة، لأنه لا يجوز الفصل بين طواف الإفاضة، بين أي طواف، يعني لا طواف الإفاضة ولا طواف القدوم، بين طواف الإفاضة أو طواف العمرة وبين السعي بين الصفا والمروة، يعني تكمل هذا خصك تشد هذا، فيعتبرون يعني توالي الركنين واجبا، يعني هذا مع هذا باش يكونوا مترابطين، هذا واجب. فإذا كيكمل الطواف كيمشي يدير السعي بين الصفا والمروة، وهذا الشيء بيناه في العمرة حرفيا كيعاودوا يديروا في الحج، هو نفسه كيعاودوا. فإذا صنع ذلك فقد أنهى أعمال حجه، ولم يبقى له إلا المبيت بمنى ليالي التشريق. عنده 2 النهارات، 2 ليلات واجبين، ليلة ديال 11 وليلة ديال 12 و13 إن شاء بغى يزيد 13 مزيان، ما زاد شيء 13 لا بأس بذلك. فإذا لما كمل، حنا باقيين كل شيء هذه الخدمة ديال 10 ديال نهار العيد، كمل طواف الإفاضة خصو يرجع لمينن، يبات في مينن ديك الليلة ديال 10 الصباح 11، عنده قلنا 11 12 13 يدوزون في مينن، يمكن له يدير 11 12 عشية ديال 12 يروح بحالو لمكة يكمل، ما يزيدش 13 إلا بغى، ما كاين باس. شنو كيدير في هذه الأيام الثلاثة إلا دوز 3 أيام، أو في اليومين إلا دوز يومين في مينن؟ عنده الدين ديالو العام اللي هو الصلوات الخمس، والخدمة ديال الحج يعني الكمالة ديال الحج، التتمات، وهي من الأعمال الواجبة، إلا مشى لا ماشي ركن، لا واجبة، يعني لأن الركن ما كيتجبرش، والواجب إلى غلط فيه ولا ما داروش كيتجبر، يذبح يجبروا بدم، هذا من الواجبات، هذا الرمي ديال الجمرات. إذن هذاك النهار ديال 11 12 13 هاد الأيام هذه عنده خدمة واحدة، وهي هذوك 3 ديال الأحواط، 3 ديال الأحفاري، 3 ديال الأحفاري هذه راه ما كيكون فيها زحام، راه الزحام كاين في الجمرة نهار العيد ديك ديال 10 جمرة العقبة بوحد، هذاك النهار بوحده فيه الزحام، لأنه كاين واحد العدد ديال المذاهب وديال الدوال اللي كيدوزوه هما غير 10 وكيمشيو في حالهم، ما عندهمش هما في المذهب ديالهم لا 11 ولا 12 ولا 13، يعني الإيرانيين المذهب الشيعي ما فيش هذه الخدمة كاع كلها، ما كيعمروش، وهما كتار كيخويو الدنيا ويخليو الدنيا مرتاحة. ولذلك فعلا يعني عندك 7 ديال الحصيات لديك الحفرة الأولى، و7 ديال الحصيات للحفرة الثانية، و7 ديال الحصيات للحفرة الثالثة، كل حفرة كترمي فيها حصية تكبر الله أكبر وترمي وحدة، وخصك تشوف الحجيرة ديالك بأنها طاحت في الحوض، طاحت في ذاك الغار، حوض كبير، إلا مشاتي ضربتها وضربت الحوض وخرجت ما هبطتش أو ما جاتش كاع ما شدتش النيشان، عاودها. ولذلك مزيان يكون عندك الزايد ديال الحجر، واحسب يعني احسب 1 2 3 يعني الله أكبر، احسب بيديك أو شي طريقة من الطرق باش تعرف راك درت 7 ما درت شي 8 ولا ما درت شي 6 أو 5. فإذا من بعد ما كتكمل يعني ديك الحوض الأول كترمي فيه 7 ديال الحصيات، كتعطيه بالظهر وتستقبل القبلة وتهز يديك تطلب الله سبحانه وتعالى من الدعاء ما شئت، وتزيد الثانية عاود ترجمها ب7 بالتكبير وتعطيه بالظهر وتشد القبلة وتهز يديك وتطلب الله سبحانه وتعالى، وتزيد الثالثة. إذن الأولى من بعد ما كتكمل فيها الدعاء، الثانية من بعد ما كتكمل فيها الدعاء، الثالثة من بعد ما كتكمل ما فيهاش الدعاء، قبط الطريق، لأنه هذيك هي السنة، وثانيا هذاك راه طريق تخويل موضع للناس باش الناس كيمشيو. إذن هذا الخدمة ديال النهار الأول. فوقاش كتترجم؟ من بعد الظهر، يعني السنة ديال جمرة العقبة نهار العيد كتترجم السنة قبل الظهر، ويجوز بعد الظهر، قلنا حتى الليل، هذه السنة ديالها من بعد الظهر حتى يودن الظهر، وتسمع الأذان ديال مسجد الخيف راه كيودن بمكبر الصوت عاد تمشي ليها، يمكن لك تصلي عاد تمشي، يمكن لك تمشي ترجمها قبل ما تصلي انت حر، لكن من بعد الأذان، والوقت كله العشية كلها ديالك حتى الليل ديالك، وبالتأكيد ما فيهاش الزحام. هذا 11 12 13 ما فيهم زحام، واللي خلى كاع يعني نقولوا حتى من بعد العصر يعني تقريبا لا يكاد يجد أحدا، بعد العصر كتخوى الدنيا سبحان الله العظيم، لا نهار 11 ولا 12 يعني أيام التشريق راه ما فيهاش مشكل، راه المشكل الوحيد اللي كاين هو نهار 10،
والناس كيشددوا على رسول ربي تعالى وسع، قال لك اللي ما قد شيء قبل الظهر يدير من بعد الظهر، ما كفاك شيء من بعد الظهر قدامك الليل. انما اللي ما بغاش يزيد نهار 13 راه كيخصو يخوي مينا في العشيه ديال 12 قبل ما تغرب الشمس. راه الا غربت عليه الشمس وهو مازال جالس في مينا خصو يزيد 13. ما عدا في حاله واحده، الا هو ركب في الكار ولا في الطاكسي قبل غروب الشمس ولكن ذاك الكار ما قلعش بقى قاعد تما حتى ودنت المغرب، لا باس بذلك، لان من اللي ركب ولا محسوب على مكه بقاش محسوب على مينا، لان ماشي الامور ماشي بيدو. وفعلا كبار الحال كيكون الزحام ما كيوصلش داك الشيء، ما كيقلعش داك الشيء حتى كيود المغرب عليك، ما عندك ما دير. فالمشكل هو مازال مالك باقي كدور هنا وتشوف هذه وتجمع هذه الى اخره تودن عليك المغرب، ما عليك الا تبات هذيك الساعه. فاذا هذه خلاصه الامر، يعني اللي كان دار طواف الافاضه وزاد ليه السعي بين الصفا والمروه